اللي باقي ما عرفش هو ليتوانيا كيف ما هيثم دفعتي بلا ضامن بلا blocage ديال الفلوس. هذا هو واحد l'avantage اللي كاين في الدولة ديال ليتوانيا، هو انك تقدر تدفع بلا ضامن بلا blocage ديال الفلوس. يعني بزاف ديال الطلبات يقدروا يدفعوا في فرنسا ولا بعض الدول والقرايه باللغة الانجليزيه. يعني حاليا راه التسجيل راه مفتوح، راه خصكم تعرفوا قد ما تسجلوا بكري تيكون في الصالح ديال الطلبه. يعني ال procédure تاخذ 3 شهور حتى 4 شهور لحقاش تقدموا الاقامة carte séjour اللي تتخول لكم انكم سواء تخدموا سواء انكم تسافروا لدول اخرى. يعني ماشي حتى تمشي لليتوانيا، تكون مثلا بحال فرنسا ولا اسبانيا تعطيك مثلا فيزا فيها واحد 3 mois تتسالي لك تبقى حاصل على ما تقاد الاقامة ديالك. هذا هو l'avantage اللي فيها، وعندك الحق انك تسافر. كيف ما تتعرف انه كاين واحد ال programme ديال ايراسموس، خاصك تقرا مزيان وت valider. العام الاول ديالك تقدر دوزو في ليتوانيا، العام الثاني تقدر دوزو في دولة ضمن الاتحاد الاوروبي، والاتحاد الاوروبي تيخلصك واحد تقريبا ما بين 500 600 اورو في الشهر. ولكن راه bien sûr تكون مخلص الجامعة ديالك وتكون validé les modules ديالك.